الشلالات حقات المعاش وهي يصبون اللي طلعة حقت الطلعة يصبون، والشعبان رديته ما هي يعني جيد مرة، تردى الماء يعني عقب وعقب للسد. لا تمشي لأن الشعب من ما ندري والله عنه، ما ندري عاد عن مدرس. لا ما بعد جينا، ما بعد ذات الفوق، ما بعد نزلنا للسد، تونا معودين على ثم المعاش. اي طلعنا فوق، اقول لك المضيج هذا الجبل يصبن الشلالات حقاته، يصبن بس شوي شوي.